الوغ غادي نكملوا لو كور ديالنا. الوغ هاد البارتي هادي غنشوفوا فيها لو كورون التيرناتيف دو ان بوبين بالنسبه لواحد الوشيعه. الوغ حيت كنقولوا بوبين يعني واحد لا شارج انديكتيف، صافي لا شارج انديكتيف سي تري بيان. الوغ لا بوبين الرمز السيمبول ديالها هكا كيكون عندها واحد اي، كيكون عندها ال، وكيكون عندها اي دو تي. كنعرفوا ان اي دو تي كتساوي لنا ال كتساوي ال فوا دي دو اي على دي دو تي. كلشي عارف هاد لا غولاسيون. دابا حنا خاصنا نعرفوا لا نوتاسيون كومبلكس باش نستنتجوا الكتابه ديال لو امبيدونس. خاصنا الكتابه ديال امبيدونس زد بار. صافي سي بيان. الوغ هنايا تبع معايا بشويه عليك. الوغ قلنا ان خاصنا نلقاو هاد الكتابه هادي. شكون هي هاد الكتابه؟ وهي هكا كتابه كومبلكس باش نعرفوا زد بار شحال كتعطينا. زد بار زد شرطه تحت هكا كتساوي لنا هكا زد شرطه اي. صافي خاصنا نلقاو القيمه ديال هذا باش نعرفو نخدمو بالنسبه لو كورون التيرناتيف. سي تري بيان. الو شنو كنعرفو؟ كنعرفو ان اي دو تي نكتبوها هنايا. كنعرفو ان اي دو تي شحال كتساوي؟ كتساوي لنا اي ماك. اي ماك كوس. قلنا نخدمو بالكوس. صافي اللي بغا يخدم بالسويس خدم بالسويس تخرج نفس النتيجه. كوس اوميغا تي بلس في في دو اي. ياك سي بيان. الو غنبداو بهادي. الوغ شنو عندنا باش نلقاو لو امبيدونس ديالنا؟ عندنا ان يو دو تي، يو دو تي اشنو كيساوي لنا يو دو تي؟ كيساوي لنا ال ال في الاشتقاق ديال اي، يعني الاشتقاق ديال هادشي كامل. سي تري بيان. الوغ الاشتقاق ديال هذا دي دو اي تي على دي دو تي شحال كيساوي لنا؟ الوغ اي اي ام كونستونت كتبقى كونستونت ثابته. دونك الاشتقاق ديال هاد الوسط هذا، الاشتقاق ديال هاد الفا اي هي صفر. صافي لانها كونستونت. الوغ اوميغا تي الاشتقاق ديالها هي اوميغا. صافي يعني غتخرج لنا اوميغا، يعني نكتبوها هنايا اوميغا. صافي. الوغ كوس الاشتقاق ديال الكوس هي موان سينوس، يعني زادنا واحد الاشاره، واحد الموان. موان اوميغا. الوغ باش فينا هنايا. الوغ هذا اشتقاق عادي. صافي اشتقاق عادي. اشنو قلنا؟ غتعطينا موان اوميغا الاشتقاق ديال الداخل على اي ام، ما ننساوش الكونستونت ديالنا، سينوس سينوس اوميغا تي بلس الفا اي. كاينه ولا ما كايناش؟ سي تري بيان. دابا نجيو هاد لو كونديسيون هادي نعوضوها بلاصه دي دو اي على دي دو تي اللي عندنا هنايا. دونك اش غتعطينا؟ موان ال، ما ننساوش ال ديالنا، ال فوا الاشتقاق فوا الشكل اوميغا اي مع سينوس اوميغا دو تي بلس الفا. سي تري بيان. الوغ كاين اللي غادي يجي غادي يقول لك ها هو هذا صافي لقينا بالنسبه للنوتاسيون كومبليت لو امبيدونس هو هذا. لا حنايا خدامين باش بالكوس، يعني خاصك تلقى لي الكوس هنايا، خاصك تلقى لي الكوس. الوغ كنعرفوا لا غولاسيون اشنو قلنا؟ قلنا ان كوس الفا بلس بي سور 2 اش كيساوي لنا؟ موان سينوس الفا. كاينه ولا ما كايناش؟ سي تري بيان. ها هي. الوغ غنجيو لهنايا. ها هي السينوس. هذا هو نقولوا هي في التعبير هنا الفا، هذه هي كامله الفا. ها السينوس وها الموان. صافي ها الموان هو السينوس. صافي يعني غادي تحولوه بجوج الكوس، يعني غادي نحولوهم للكوس. شحال غتعطينا؟ يو دو تي كتعطينا هاد الناقص مشات غتبقى لنا ال اوميغا اي ام. سي تري بيان. ياك بعدا موان سينوس اوميغا تي بلس في شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا كوس اوميغا تي بلس في اي. ياك بعدا بلس بي سور 2 بلس بي سور 2 بي سور. سي تري بيان. حنا دابا كتبنا على شكل كوس. دوك دابا نكتبو نوتاسيون كومبلكس. غادي نكتبو هنايا. الوغ نبدلو شويه الالوان. الوغ نوتاسيون كومبلكس ديالنا كومبلكس. الوغ نوتاسيون كومبلكس كي كتكتب شوف معايا شويه. نوتاسيون كومبلكس قلنا اننا نديرو شوف في راه اي، ها هي اي راه عندنا بعدا اي نديرو هكا
اي بار، قلنا كنوضو لها اي بار لتحت، كتساوي لنا اي ام، وكنديرو اللعيبه ديالنا وكنحطو الزاويه اللي عندنا هنا في اي، سي تري بيان. صافي نشوفو بالنسبه للطونسيون، لو طونسيون اي كتبو لتحت، شحال كتعطينا؟ ها هو هذا اللي عندنا الامبليتود ديالها، ياك يعني ال اوميغا اي ام. صافي ونديرو الزاويه هنايا شنو عندنا؟ ها هي الزاويه، هنا عندنا الفا اي بلس بي سور 2. سي بيان. دابا حنا خاصنا نلقاو هاد لا غولاسيون هادي باش تجيو القيمه ديال هاد الزد هادي، ياك باش نشوفو الكتابه لو امبيدونس ديالها. سي تري بيان. الوغ هنا عندنا مشكله. شكون هي المشكله؟ ما عندهمش نفس الزاويه، يعني خاصنا نحولوها باش انه يعطيونا نفس الزاويه. صافي باش نحولوها يعطيونا نفس الزاويه هادي غادي نحولوها لكوسينوس اكسيتيرا ونخدمو ونشوفو شحال غتعطينا، ولا الاكسبونونسيال العام مثلا. دونك هادي الوغ غنجيو نكتبوها هنايا. اشنو قلنا هنا؟ شوف شفتو غير هاد العباره هادي. صافي غير هاد العباره هادي الفا اي بلس بي سور 2 شحال كتساوي هادي الكتابه هادي؟ هاد الكتابه هادي ولا ناخدوها كامله باش تكون لوجيك؟ ناخدو هادي كامله هادي باش تكون كتابه معقوله. الوغ اشنو قلنا ان ال اوميغا اي ام زاوية الفا اي بلس بي سور 2 شحال كتساوي لنا ال اوميغا اي ام. هادي نقدرو نحولوها لاكسبونونسيال. هادي راه كتابه هي اكسبونونسيال جي فوا الزاويه هادي كامله، ماشي راه شرحناها في النومبر كومبلكس، هي الزاويه هادي كامله الفا اي بلس بي سور 2، ياك بعدا؟ صافي ياك شحال كتساوي لا شرنا هنايا؟ كتساوي لنا ال اوميغا اي عامل على اكسبونونسيال جي الفا اي فوا اكسبونونسيال جي بي سور 2. très bien. Exponentielle alpha phi i fois exponentielle j pi sur 2. C'est très bien. C'est bien. Alors, كنعرفوا ان exponentielle j سين درجه بي سور 2 شحال كتساوي لنا؟ الا حولنا كتساوي لنا cos بي سور 2 بلس j sinus pi sur 2. C'est très bien. Cos pi sur 2 égale 0. ياك بعدا sinus pi sur 2 égale 1. غتبقى لنا غتساوي لنا جي. سي تري بيان. يعني هاد القيمة هادي غتساوي لنا جي. ياك بعدا. سي بيان. الوغ نحيدو دابا هادشي ونكملو الشرح ديالنا. يعني هاد القيمة هادي اش تولي كتساوي لنا ال اوميغا اي ياك فوا جي اللي عندنا اللي استنتجناها فوا اكسبونونسيال جي الفا اي. سي تري بيان. هادي نحولوها لكتابه نوتاسيون كومبلكس. اكسبونونسيال جي الفا اي الا حولناها لنوتاسيون كومبلكس يعني هاد الكتابه هي الفا اي. ياك بعدا يعني كتساوي لنا ال اوميغا اي جي وهنا الفا. سي تري بيان. فحنايا رديناهم كتابه عندهم نفس الكتابه. الوغ هنايا نقدروا اننا نكتبوا بلاصه هذه نحطوا هذه القيمه هذه يعني بلاصه هادشي كامل كنحطوا هذه القيمه هذه جي ياك نحلوا هذه الفا. الوغ نحيو هادشي اللي شرحنا دابا. سي تري بيان. دونك هادشي خاصكم تخدموه مره جوج ثلاثه اربعه اكزاكتومون باش تضبطوه مزيان. الوغ ها حنا لقينا عندهم نفس الزوايا. دونك دابا نقدروا نكتبوا واحد لا غولاسيون ما بين هذه وهذه. سي بيان. اشنو كنلاحظوا ان هذه الزاويه مع اي ام ياك اي ام مع
مع هاد النوطاسيون كومبلكس كيما نشوفوا الفا اي، شحال كتساوي لنا الجوج هادو؟ هاد الجوج هادو كيساوي لنا اي بار اللي عندنا هنا، ياك بعدا؟ يعني غتولي لنا كتابه على هاد الشكل هذا، اي شرطه شحال كتساوي لنا ال اوميغا جي فوا اي شرطه. صافي كنقولوا شرطه بالنسبه للنوطاسيون كومبلكس، حيت ما كنحطوش الشرطه بالنسبه لو كورون كونت اللي كنا لو كورون كونتيني كنا كندرسو شحال هادي لا لوا دوم اكسيتيرا. الوغ باش اننا ما نخلطوش بيناتهم سي بيان. الوغ نعتذر على الانقطاع هذا، مصباح حنا كنسجلو لقينا ان النص ما تسجلش، وقع واحد المشكل. دونك كمان بون نكملو ليكسبريسيون ديالنا. لقينا التعبير اللي كنقلبوا عليه، دونك كنقلبوا حنا على زيد شرطه. دونك هاد زيد شرطه اللي كنقلبوا عليها لقيناها كتساوي ال اوميغا جي، سي بيان. الوغ دابا نشوفوا هنايا فاش كيتخرج بنادم في الرمز سيمبول، لي سيمبول اللي عندنا. الوغ اشنو قلنا؟ قلنا ان زد ها هي، ان زد شرطه كتساوي لنا ال اوميغا جي. صافي حنا حصلنا على زد. صافي الوغ دابا نشوفوا الرموز. صافي الوغ كاين جوج انواع د الرموز باش كيخدموا لي بروف. صافي الوغ حنايا لقينا بالنسبه لهذا النوع هذا، النوع الاول هو هذا كنخدموه هكا. لو امبيدونس لقينا كيساوي ال، هذا لو امبيدونس هذا. الوغ كاين هذا الرمز الاول اللي غادي يكون هو زد شرطه، قلنا انها كتساوي ال اوميغا جي، ياك؟ ولا موديل ديالها، موديل باش كنرمزو له هو هنايا. لا موديل ديال هذا كنرمزو له بهذا الرمز هذا زد بار، وكنحطو دو بار، زد شرطه ونحطو دو بار اللي كتساوي لنا زد ال، كتساوي لنا ال اوميغا. الوغ ال اوميغا. صافي الوغ كاين اللي كيخدم بهذا، حتى شوف على حساب البروف ديالك. الا خدم لك بهذا الرموز خدم انت بهذا الرموز، خدم لك بالرموز الاخرين الوغ خدم لك بحال هذا الرمز هذا. الرموز الاخرين اش كيخدم؟ هاد زد ال هو لو امبيدونس، كيقولك ان زد ال يعني كيساوي لنا لو امبيدونس. لو امبيدونس هو ال اوميغا جي. شي راه كاين الفرق. هذا زد ال لا موديل ديال هذا لو امبيدونس اللي هنا، هذا زد ال هو لو امبيدونس. صافي وكيقولك ان لا موديل ديال هذا اش كيساوي؟ كيساوي اكس ال، كيساوي اكس ال. صافي وكيساوي ال اوميغا. صافي يعني كاين الفرق ما بين الرموز هنايا. كاين اللي كيعتمد هذا الرمز هذا الفوقاني اللي خدمناه حنايا، وكاين اللي كيخدم بهكا، يعني انا ما كيديرش هنا زيد بار، هنا كيحيد لي بار هكا بار، هنا كيخدم عادي. صافي كيخدم عادي وكيلقى هنا زد ال، كيقولك ان زد ال كتساوي ال اوميغا جي. دونك انت خاصك تركز. دونك الا كان البروف كيخدم بهذه خدم بها، كان البروف كيخدم بهذه خدم بها. الوغ نتمنى لكم حطموا الفرق في الدراسه ديالكم. الوغ نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيه لا كوندونساتور، حتى نشوفوا